Que la parole est monsieur le président de la Ligue, إن شاء الله عليه ورسوله. Monsieur le ministre. السلام عليكم، مرحبا بكم la maison des jeunes فاطمه رمضاني. بالتوفيق ان شاء الله، كل يوم ربي ان شاء الله هكا، و je déclare que la compétition elle est ouverte. Bien sûr. D'accord. S'il vous plaît, يعطيكم الصحة. Merci. Merci. Bon, بعد ريحان juste une exhibition de 2 minutes برك هكا ون démarrer ان شاء الله الخدمه ان شاء الله. بارك ان شاء الله. C'est bon, allez, 前，谁负谁胜出天自然。江山事，烟雨遥，淘浪淘盡紅塵俗世幾多變，清風笑，景野寂寥，豪情還剩了一更晚照。滄海一聲笑，滔滔兩岸潮，浮沉隨浪，只記今朝。蒼天笑，紛紛世上潮，誰負誰勝出天自曉。江山事，煙雨遙，淘浪淘盡紅塵俗世幾多變，清風笑，景野寂寥，豪情還剩了一更晚照。滄海一聲笑，滔滔兩岸潮，浮沉隨浪，只記今朝。蒼天笑，紛紛世上潮，誰負誰勝出天自曉。江山事，煙雨遙，淘浪淘盡紅塵俗世幾多變，清風笑，景野寂寥，豪情還剩了一更晚照。 نعم. 滄海一聲笑，滔滔兩岸潮，浮沉隨浪，只記今朝。蒼天笑，紛紛世上潮，誰負誰勝出天自曉。江山事，煙雨遙，淘浪淘盡紅塵俗世幾多變，清風笑。 وحفظ حكيم prochain combat. معليش مرة تفك كان ومن بعد كده. وين شو إيمانيش كده ولا يستاهل لا لا اليوم دبلو معليش الداير وخلاص أرميخت الداير أثندي وخمام يزيد بو حفصة حكيم على راس اليوم من على 10 من على 10 وراه. راح KO. هذا راح KO. يعني كان violent. ان شاء الله ان شاء الله. Les parents, deuxième. هذه وين داينا 翻出世界萬百千浪，自言自愛，但見我功夫笑聲的不止強，要獨自創開前世，劃出我少年狂，人生自絕，相當運氣千尺光。Je pense que c'est la fin du championnat de Willy, c'est-à-dire le 14 janvier 2017. Je tiens à remercier le président de la Ligue des arts martiaux de la wilaya de Béjaïa, M. Stambouli Younes, عطاه الصحة مليح. يا ثاني تزات صباح العشاء. وكاين قال الحديث الرسول صلى الله عليه وسلم: من لم يشكر الناس لم يشكر الله. هكا صافي يعني c'est un devoir فلانا باش remercier. Deuxième des choses, je tiens à remercier le directeur de la maison de jeunes, monsieur Taout Farid, عطاه الصحة ضيف كان la salle pour l'organisation. La troisième des choses, je tiens à remercier les membres du bureau exécutif de la Ligue des arts martiaux de la wilaya بقايث صدرت تنزل يعني في الاول صباح العشاء يعني في الولايه الله يعطيهم الصحه مليح مليح. Bon, la quatrième des choses ادينا مبروك وذاك نيقر ربحان يكلاسي première place, deuxième place, troisième place. Ouais, c'est un championnat de wilaya. Il y a un gagnant, il y a un perdant. Ok? تاي سنة الحياة، العباد وين des champions du monde وخسروا. هكا؟ لا العباد وين trois fois, quatre fois من بعد خسرني ليوني ويثا بريد وكاع ثواري كي نسيت سويت. Alors مبروك في ذاك ثوين، ان شاء الله على عقوبية وذاك تايد الامانة اتنقر قبلنا. هكا؟ Alors سمح ما فايش تاي. تور ان شاء الله انا عندي les diplômés ان شاء الله وذاك participer première place, deuxième, troisième place. نسعى مزوار ثقافة بودس. ال club sportif إفران كنديرا أدياس. هاي كلشي مبروك. با بنطارة وسيلي عندك با داعي la protection civile. يحيوي يونس troisième place. بعد la deuxième major la protection civile. عدي عدي عدي. سرور ليديا club sportif السلام. ارواح يا السلام. با directeur la maison des jeunes فاطمه رمضاني مسيو تاوت فريد. هاو الصور كيف يوسفي سيدرا اجل نميدي القصر بو مسيو بوخزار membre la ligue agent trésorier général la ligue. عباس لينا مبروك عليك. محمد صماش. صماشي سارة. الشيخ فريد secrétaire général de la ligue. يوسفي سيدرا président de la ligue des arts martiaux. بارك الله فيك. علي كل شيء. كنت خمكم بايلك با معوش فيصل. زرقاق فارس club sportif كنديرة. قلنا حمزة. نسني. سني عبد القادر. با قبل ما معني عبد القادر حسيفك ميزاري كريم سما ما الا الحاجة نهضر الصراحة دوين ما الا يعني يون زمرات تزكير يعني وزل مليح في الكونفويا بريلا اللي جاي درجه زي كلانديزر. الو ماشي هاد نهضر دا فيريتي دايني قلان كزيكي تزال في سبورا الينا. الور عطية الصحة مليح مليح. ياك نخلص كل دور تاع كل الصور. عمري عبد الحكيم با سمير الياس بالنبي يانيس. فارس deuxième place. عائشة عبد الرؤوف. Président كريم ميزاري président de commission de passage de grade. كعباش فارس. Oui, 7 كيلومتر راك نديرها باش نخدم 7 كيلومتر باش نتريني. اعطيه الصحة في وفق رب العالمين. ميرابات يمينة، ميرابات يمينة. ميرابات يمينة توجور. منصور محمد. منصور محمد عندك. يا مرادية. عبروش مراد. عبروش مراد. زرقاء اعرب عندك. ثقافة فؤاد. Directeur de maison de jeunes. ثقافة فؤاد. مهاجري ياسين. أدور كثير على ال protection. هنا الحين انا عارف. حلاشي واحد وربع. عندك حلاشي. حلاشي هي.